مرحبا، كيفكن؟ اليوم بدنا نعمل فرانسيسكو. أول شي عنا هون نص كيلو من صدر الدجاج، بدي أقطعهم. هلا مثل ما شايفين عندي الدجاجة سميكة، بدي أقطعها بالنص. بهذا الشكل. هلا بدي اقطع الدجاج بهذا الشكل. وهلا من بعد ما قطعتهم بهذا الشكل بدي ازيد عليهم نص ملعقة صغيرة ملح ونص ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، ملعقة صغيرة من الخل الأبيض، وآخر شي بدي زيد معلقتين كبار من المايونيز. هلا بدي اخلط كل المكونات منيح مع بعضها. لحتى تصير عندي بهذا الشكل. وهلا بدي احطها بالبراد تقريبا شي ساعتين، واذا فيكم تخلوها لبكره لتاني يوم بيكون احسن. وما راح احطهم فوق بعض عشان بدي اياهم يتحمروا. صفهم بهذا الشكل. بدي احطهم بالفرن من بعد ما حميته على درجة حرارة 200، تكون الصينية بالنص. وهيدا هو شكل الفرانسيسكو من بعد ما خلص. الدجاج ريحته بتشهي وطعمته طيبة، بنصحكم تجربوها ما رح تندموا. وهلا بدنا نلف الفرانسيسكو بالفرنج اللي عملناه قبل. اللي ما شاف الفيديو فيكم تشوفوه بال bio، طريقة كتير سهلة وكتير بسيطة لستات البيوت إذا بدهم يعملوا الفرنجة بالبيت. أول شي هحط الدجاج، جبنة موزاريلا، وهلا بدي احطها بالميكروويف تقريبا شي 10 ثواني. هلا بدي ادهن شوي مايونيز، خس، قرع، واخر شي الكبيس. وهيدا هو شكلها النهائي للفرانسيسكو. بخبركن عن طعمتها شو طيبة، بنصحكن تجربوها ما رح تندموا. وما تنسوا تعملولنا like، subscribe للصفحة عشان يوصلكن كل جديد.